والتي تصيبك بالملل والإرهاق الشديدين. لكن في الوقت الحالي لم يعد السفر لمسافات طويلة كما كان في السابق، وقد تصبح تجربة الطيران ل20 ساعة متتالية أكثر متعة مما توقعت. لنفترض أنك تريد السفر من سنغافورة إلى نيويورك، ويستغرق ذلك في العادة 19 ساعة تقريبا. على الأرجح أنك ستسافر لمسافة 16,000 كيلومتر تقريبا على متن طائرة إيرباص A350-900 ULR، والتي تعني مدى فائق البعد، والتابعة للخطوط الجوية السنغافورية. صممت هذه الطائرة خصيصا للتحليق على مسارات طويلة للغاية. لهذا السبب فإن المقاعد حتى في الدرجة السياحية أكثر رحابة وراحة من المقاعد المعتادة، ويمتلك المسافرون مساحة أكبر بين مساند الذراعين ومساحة أكبر للساقين. بالإضافة إلى ذلك فإن تدوير الهواء والإضاءة في المقصورة معدلة بطريقة يفترض بها مساعدة الركاب على التعامل مع إرهاق السفر بسهولة أكبر. نقطة أخرى رائعة حول هذه الطائرة هي أن أرضية المقصورة والجدران الجانبية أكثر استقامة من الطائرات الأخرى، ونتيجة لذلك يمتلك الركاب مساحة أكبر للرأس والكتفين. لكن أحد أروع الميزات لطائرة إيرباص A350 هي كاميرتها الخلفية. ستذهل عند رؤية طائرتك الرائعة وهي تعبر الكرة الأرضية، وربما لن تهتم بأي وسيلة ترفيه أخرى على متن الطائرة. أو لنفترض أنك تطير من بيرث بأستراليا إلى لندن عاصمة بريطانيا. في هذه الحالة سيتوجب عليك السفر في رحلة مباشرة بدون أي محطة توقف ل17 ساعة ونصف، وعلى الأرجح أن رحلتك ستكون تابعة لخطوط كانتاس الجوية. ستسافر لمسافة تزيد عن 14,500 كيلومتر في طائرة بوينغ 787-9، تسمى أيضا دريم لاينر أو طائرة الأحلام، اسم على مسمى. فالطائرة تفعل كل شيء لجعل رحلتك تبدو كحلم. على سبيل المثال تحتوي على نظام خاص يزيد من رطوبة الهواء في المقصورة، ونتيجة لذلك لن تشعر بجفاف شديد في بشرتك وعينيك أثناء الرحلة، ولن تشعر بتلك الحكة المزعجة في حلقك. كما أن نظام إضاءة الليد يسهل عليك التكيف من ضوء النهار إلى الظلام في الليل، والهواء يدور حول المقصورة كل دقيقتين. يقول الخبراء أنه بعد قضاء 20 ساعة على هذه الطائرة ستشعر بشعور أفضل مما لو كنت قد قضيت 14 ساعة في رحلة على أي طائرة أخرى. إلى جانب ذلك، ورغم أنها قد لا تبدو نقطة مهمة، إلا أن نوافذ طائرة دريم لاينر أكبر بنسبة 30% من نوافذ الطائرات الأخرى المشابهة في الحجم. والميزة الأفضل لهذه النوافذ هي أنها لا تحتوي على ستائر بلاستيكية، وبدلا منها يوجد نظام تعتيم إلكتروني بجانب كل مقعد، ويمكن للمضيفات تفتيح الستائر أو تغميقها آليا. كما أن دريم لاينر أكثر كفاءة في استهلاك الوقود بنسبة 20% مقارنة بأي طائرة أخرى بنفس الحجم، وهذا أمر رائع لأن أي انخفاض في استهلاك الوقود حتى لو كان ضئيلا يعني انخفاضا كبيرا في أسعار التذاكر. لذا كما ترى تعتمد راحة الرحلة الطويلة المدى على الطائرة التي تختارها. لكن حتى بغض النظر عن الطائرة فإن الطيران لمسافات طويلة له عدة فوائد رائعة. على سبيل المثال يمكنك أخذ قسط طويل من الراحة ربما لا يسعك الحصول عليه في حياتك اليومية. كل ما يجب عليك القيام به هو حجب الصوت والضوء والخلود لنوم مريح. الرحلات الطويلة تكون في العادة مريحة أكثر من الرحلات القصيرة، مع كل تلك المقاعد الكبيرة والمساحة الأكبر، ولا يهم إن كنت تسافر على الدرجة السياحية أو الأولى. في بعض الرحلات الطويلة يمكنك الاتصال بنظام واي فاي على الطائرة، قد تضطر إلى الدفع مقابل هذه الخدمة أو قد تكون مجانية. أيا كانت الحالة ستتاح لك فرصة التواصل مع أقربائك وأصدقائك أو تصفح إيميلك. إلى جانب ذلك تقدم جميع الرحلات الطويلة تقريبا نظام ترفيه رائع، لذلك يمكنك قضاء وقتك في مشاهدة الأفلام أو الاستماع إلى الموسيقى أو لعب الألعاب. هل سبق أن سافرت على رحلة طويلة المدى؟ إذن شارك تجربتك في التعليقات أدناه. أعترف أن قضاء 20 ساعة تقريبا في مقعدك على طائرة قد لا يكون ما تتخيله لرحلة مثالية،
لكن فكر في التالي: البديل الوحيد للرحلة طويلة المدى هو السفر ل8 ساعات أو نحوها، والاستيقاظ على عجلة وجمع أغراضك وأنت نعسان، ثم قضاء بضع ساعات في مطار غير مألوف. بعد ذلك سيتوجب عليك ركوب طائرة أخرى لقضاء 10 ساعات مرهقة. أعتقد أني أفضل الرحلة طويلة المدى. بالإضافة إلى ذلك، إن استعديت جيدا لها فلن تلاحظ حتى أن رحلتك قد انتهت. وبخصوص ذلك، اختر مقعدك بحرص، فهو عامل مهم في الرحلة طويلة المدى. من المعروف أن الغالبية يفضلون مقاعد النوافذ، فعلى هذا المقعد يمكن للراكب أن يستند على جدار الطائرة ويحصل على وضعية مريحة أكثر للنوم. في المقابل، إن كنت تعلم أنك ستحتاج إلى الذهاب إلى الحمام كثيرا أو تشعر بالحاجة إلى تمديد ساقيك، فاختر مقعدا بجوار الممر، وإلا فسوف تضطر إلى تسلق جيرانك النائمين. المعذرة. عفوا. على أي حال، لحجز أفضل مقعد سجل وصولك في أبكر وقت ممكن. في الوقت الحالي تفتتح معظم شركات الطيران تسجيل الوصول على الإنترنت قبل 48 إلى 72 ساعة من الرحلة، وهكذا لا يمكنك اختيار مقعد مناسب فقط، بل توفير بعض الوقت الثمين في المطار من خلال تحميل أو طباعة تذكرتك الإلكترونية. سيجنبك ذلك عناء الانتظار في طابور تسجيل الوصول وإضاعة وقتك. تذكر أن تسأل طاقم المقصورة الأسئلة الصحيحة، ويجب أن يكون السؤال الأول: هل الطائرة ممتلئة؟ لأنه إن لم تكن كذلك فيمكنك الحصول على مقعد آخر أكثر راحة. على سبيل المثال، مقعد لا يجلس بجواره راكب آخر. أيضا من المنطقي السؤال عما إن كانت الترقية ممكنة. في بعض الحالات إن كان هذا الخيار متاحا، فإن الطاقم يقومون بترقية الركاب عند كاشير تسجيل الوصول أو عند صعود الطائرة حتى. ضع في الحسبان أن الرحلات الطويلة والفائقة البعد تقدم لك وجبتين ساخنتين على الأقل، لكن إن كنت جائعا جدا فيمكنك أن تطلب من طاقم الطائرة وجبة أخرى، وهناك احتمال بأن تحصل عليها. هذا رائع. أيضا إن أخبرت مضيفة الرحلة أنك تواجه صعوبة في النوم أثناء الرحلة، فقد تجلب لك بطانية إضافية أو سدادات أذن أو قناعا للعينين. في أي رحلة جوية يفضل ارتداء ملابس مريحة، لكن في الرحلات الطويلة جدا يصبح ذلك في غاية الأهمية. بدلا من الجينز الضيق، ارتدي بنطالا فضفاضا واسعا، فهو لن يعيق تدفق الدم في جسمك مثل الجينز الضيق. ارتدي عدة طبقات من الملابس، لأن درجات الحرارة على متن الطائرة تتراوح في الغالب بين الحرارة الشديدة والبرودة القارسة أثناء الرحلة. الوشاح الدافئ والجوارب المريحة ستضفي المزيد من الراحة لتجربتك. رغم أن الرطوبة تكون أقل داخل مقصورة الركاب في أحدث الطائرات المخصصة للرحلات طويلة المدى، إلا أن إبقاء جسمك رطبا لا يزال مهما جدا. لهذا السبب من الأفضل لك ملء قارورة ماء في المطار قبل الإقلاع، وشرب ماء باستمرار أثناء الرحلة. كما ذكرت مسبقا، تقدم الطائرات المخصصة للرحلات الطويلة المدى مساحة أكبر للركاب للمزيد من الراحة، لكن هذا لا يعني أنه يجب عليك الجلوس في مكانك طوال الرحلة. للحفاظ على تدفق الدم في ساقيك، قم ببعض التمارين الخفيفة في مقعدك، وحاول أن تقف وتمشي كل 2 أو 3 ساعات. حاول أن تنام قدر ما تستطيع في الرحلة طويلة المدى، سيساعدك ذلك في الوصول إلى وجهتك في حالة نشطة نوعا ما دون أن تبدو كزومبي. احجب الضوضاء والأضواء الساطعة بمساعدة قناع النوم وسدادات الأذن أو سماعات أذن جيدة، ولا تنسى إحضار وسادة مريحة للرقبة. على الرغم من حصولك على العديد من الوجبات الساخنة خلال الرحلة طويلة المدى، إلى جانب بعض الوجبات الخفيفة والمشروبات، فقد يكون من المنطقي إحضار بعض الطعام معك. بهذه الطريقة، إن شعرت بالجوع في الليل فلن تضطر إلى إيقاظ جارك أثناء تسلقك في محاولة للحصول على بعض الطعام من المضيفة. على الأرجح أنك تعلم أنه يمكنك المطالبة بتعويض في حال تأخر رحلتك أو إلغائها أو الحجز المفرط، لكن القليل يعرفون أنه كلما طالت الرحلة زاد التعويض.
لهذا السبب إن كانت مسافة رحلتك تزيد عن 3500 كيلومتر وكان التأخير أكثر من 3 ساعات عند وصولك إلى وجهتك، فيمكنك الحصول على تعويض قدره $650 للشخص